ونجحنا بالنجاح. طيب النجاح طبعا كبر الطموحات عندنا، قلنا طب نبغى نكبر الشغل. لقينا انه والله شركة دوبنهام هذه حدودها، يعني صعبة اننا ننمو الى شيء اكبر بكثير مع شركة دوبنهام. فبلشنا نفتش على بدائل. فايضا مشكلة عدم وجود الانترنت، البحث كان مرهق ومتعب بشكل كبير. كان بذاك الوقت عشان تعمل بحث على شركات عالمية ما عندك إلا الملحقين التجاريين، تروح على الملحقين التجاريين بالسفارات المختلفة وتسأل إيش عندكم شركات كبيرة. بعد بحث رجعوا لي قالوا لي ولقينا شركة اسمها إيكيا. قلت لهم ما عمري سمعت فيها. قال ولا نحن سمعنا فيها. كان لسه هي ما دخلت بريطانيا حتى السوق البريطاني. قالوا والله هذول شغالين بأوروبا الوسطى وبدول الاسكندنافية، لهم تواجد قوي بألمانيا، لهم تواجد قوي بسويسرا، باسكندنافيا إلى آخره. وهم يقولوا إنه خلاص يعني صاروا أكبر شركة مفروشات في أوروبا، وعندهم طموح يصيروا أكبر شركة مفروشات في العالم، وماشيين على هذا الطريق. المهم درسنا الموضوع، شفنا إيش عندهم منتجات، والله قلنا والله أسعارهم مقنعة، ويعني بضاعتهم مقنعة. طب خلينا نتواصل معهم. تواصلنا معهم. طبعا ما في جوالات وقتها، حتى جوالات طبعا. هذا الكلام عام أو نهاية 82 أو بداية 83. مهم تواصلنا معاهم، قالوا لنا أنتم مشيتوا متأخرين، نحن صار لنا فترة بندرس السوق السعودي، والمسؤول عن المبيعات الدولية هو الآن في الرياض، وبتناقش مع واحدة من شركتين يوقع معهم. مفاجأة. أيه. فقلنا لهم طيب هي فندق نازل الرجال، قالوا لنا والله بالفندق الفلاني. فاتصلنا به على غرفته بالفندق. هذا نزلت انتم بجدة؟ لا بجدة ما تحرك. اتصلنا به على غرفته بالفندق اللي نازل هو في الرياض، وقبل الرجال انه يتقابل معنا. فاحد الاثنين البريطانيين سافر الى الرياض وجلس معه وفهموا نحن مين، نحن بنساوي ايش. اقتنع انه يأخر القرار. هم الاثنين اللي مجموعتين ما راح اذكر اسمهم، لكن مجموعتين يعني اليوم لو طلعت على اكبر 10 مجموعات بالمملكه هم ضمن العشرة دول، ويمكن واحد منهم ويمكن ما قد يكونوا حتى ضمن الخمسة الكبار حتى كمان، يعني لدي الدرجة. وهذا كان التخوف حق إيكيا، التخوف الرئيس حق إيكيا طبعا عرفناه نحن فيما بعد، انه يكونوا ملف ضمن 50 ملف عند المجموعتين دول. يعني مو أولويتهم. أيوة ما هو أولويتهم. فالمهم بعدها سافرنا إلى السويد، جلسنا معهم إلى آخره، اختارونا نحن وفضلونا على الاثنين التانيين بسبب هذا، إنه قالوا هذا مركز. أيوة رائد أعمال رح يركز معانا، رح يكون هذا شغل الرئيس. أما هذوليك الاثنين رح يكون نحن ملف، حتى يمكن ما نتقابل مع أصحاب الشأن، رح يحطوا لنا مدير، ورح يكون في بيروقراطية بين المدير وبين أصحاب الشأن، ويمكن الملف يضيع ضمن 50 ملف الآخرين. فاختارونا لهذا السبب، مش عشان نحن أكبر ولا أحسن ولا أفضل من الاثنين التانيين. بس بعد التصوير رح نعرف مين الاثنين. لا ما راح أقول منهم الاثنين. وبدت قصة إيكيا من هنا. بدت قصة إيكيا من هنا. الحمد لله. يعني نحن طبعا بالسنين الأولى كنا مركزين على نجاح إيكيا لأنه طرح جديد مختلف. يعني التقيت بالمؤسس فيه؟ كيف؟ التقيت بالمؤسس، جلست أيوة التقيت فيه. أول ما يمكن تاني زيارة رحت فيها إلى السويد عند التوقيع، لما خلاص بلغونا أنه هذا، رحت قابلت المؤسس. طبعا هو فيما بعد صنف كرابع أغنى شخص في العالم، لكن لو تروح منزله، يعني منزله جدا متواضع، وسيارته جدا يسوق، كان فولفو، سيارة فولفو كان يسوق، يركب درجة تانية بالطيارة. كان حريص أنه يزرع ثقافة يعني البساطة، مش بس بأسرته، بشركته حتى كمان. فإلى الآن تلاقي القياديين بشركة إيكيا ما يركبوا درجة أولى. يعني تلاقي لما ينزلوا بفنادق ما ينزلوا بفنادق 5 نجوم، بالأغلب 3 نجوم.